43 عام ديال الطلبه، سعايه محترفه، كتسعى بالوقت، بال secteur، بالنهار ديال ال repos، حرفه او بليه ما بغاش تحبس منها. عزيزه، 43 عام ديال السعايه، عمر كله وانت كتطلبي. بداية نسولك عزيزه، علاش كتطلبي؟ من الاول كنتي باقا دريه صغيره، علاش خرجتي للطلبه؟ انا دخلت المدرسه، قريت وخرجت من المدرسة واحد عامين باش دخلوني، ما بقيتش نقرا وصافي، ودخلوني نخدم في الديور. بنت شحال كان في عمرك باش دخلتي الديور؟ 12 عام. 12 عام. وانا تنخدم. خرجوك من القراية تخرجي تخدمي في الديور؟ نيشان تياخذوا لي فلوسي وداك الشيء، ما مضيعه. ما بان لك والو؟ ما بان لي والو. خرجت سرحت ضيعه وداك الشيء، ترجع للدار، خرجت للسعايه، السعايه ولفتها، وليت تنطلب كل مرة تنجيب، مرة 4000، مرة. بنت 12 عام كتطلبي؟ لا، بنت 12 عام كنت خدامه في الديور. ايه، شحال باش خرجتي فعلا، خرجتي دعتي وكتقلبي على طرف الخبز بالسعايه، العمر بالضبط؟ العمر خرجت بديك 14 عام. 14 عام. من تماك وانا تنسى، ولفتها. بنت 14 عام حتى ل 55 عام في عمرك. خرجت. بمعنى حرفه فيها الفلوس. فيها الفلوس. والا ما كنتيش ديري عمر ديال السعايه. لا ما نديرش. درت شريت مويحيل 8 مليون حي مولاي رشيد، ما بقيتش مع دارنا. وعندي السيكتورات ديالي وعندي صحاباتي تنمشي عندهم، تنخلي في تنمشي للكيران، نمشي للطوبيسات، نمشي للقهاوي. شنو، واش كتجلسي في شي راس شي درب ولا شي قنت وتطلبي هكا يديك ولا كيفاش؟ لا، تنمشي للقهاوي، نمشي عند المحسنين، نمشي للطوبيسات، تنمشي ال secteur ديالي اللي عارفاه، حوانت، كلشي. فاش كنتي بنت 17 عام و18 عام و20 عام، يعني الجهد الشباب هو هذا، كيفاش انت زعما مرا صحيحه هذيك الساعة باقا صغيرة وبصحتك وبدراعك تيعطوك الناس، زعما تمدي يديك في القهاوي ويعطوك الناس؟ حيت الديور ما داروا ليا والو، ضيعت صحتي، ما داروا ليا والو، شفت راسي ضايعة، خرجت للسعايه. على ما كاينه حتى شي حاجة ممكن ديريها الا تطلبي؟ ما لقيت حتى شي حاجة، ما لقيت حتى شي حل باش نديرو، حتى الراجل اللي باش غادي نتزوج به وداك الشيء ما كاينش. ما كاينش. ما كاينش. صافي ولفتها، صحت ليا في الدم ديالي، وليت باغا غير السعايه بليا، وليت تبليتي. اذا تبليت بيا، ما تليش، وليت نفكر فيها هي. ما بقيتش نهار الا بغيت ناخذ نمشي فيه الحمام، تنخرج معاه 7 يعني ال repos ديالك تخرجيه بزز؟ بزز، 7 الصباح خصني نخرج نتسارى، ما ندخل حتى لديك 9:30 ديال الليل. ونهار الجمعة اللي تنكون من 7 الصباح حتى 9 ديال الليل. واش عندك بلاصة رسمية ولا كتساراي كما قلتي؟ تنمشي للبلاصه الرسمية وتنمشي نعاود نتسارى. كل مرة تنجيب، مرة 4000، مرة 6000، مرة 3000، مرة 3000، كل مرة شندير. ونهار الجمعة تنمشي للروضه، تيجيب الله ديك 6000، 7000. من الجمعة للجمعة تتكون الحركة دايرة. تتكون الحركة دايرة عندي. يعني شحال تصوري في الشهر؟ تقريبا الشهر تنصور ديك حتى 30000 حتى 40000. ولا درتي 4000 ريال في النهار راه 120000 ريال هذيك في الشهر. تنصور فيها بزاف. الخير والبركة. خير والبركة. يعني مدورة الحركة. مدورة الحركة. الحمد لله. ديما انا هكاك. بغيت دابا الله يعفو عليا منها، ماشي الله يعفو، يعني ما عجبكش؟ ما عجبانيش، بغيت نحاول باش نحيدها. داك الشيء ديال البوليس يتبعونا ويبغيو يشدونا وما نهربوك يعني ما كتطلبيش في خاطرك؟ ما طلبه، ما تنطلبش في خاطري، ولكن انا بحال ساره تنلعب بها. نمشي عند صحاباتي، نمشي. صحاباتك شنو هما صحاباتك كيفاش؟ دوك اللي تيطلبوا معاك. ودابا الا جاو شي وحدين تيبغيو يشاركونا في داك ال secteur ما تنبغيش، حيت شي مرات كنشوفوا دوك الطلابه كيتضاربوا بيناتهم على شي بلاصة، ما تنعرفوش مالهم، ما تنبغيهمش نخليهم يجيو داك ال secteur ديالنا اللي عارفيننا فيه الناس. هادشي بالسيكتورات. السيكتورات تتقول لها صافي خليها، هذوك هما اللي ديما تيجيو تما تيجريو عليا. كل مرة شي يجيب الله مثلا داك الشيء تبليت به. تبليتي به 43 عام. سرح ليا في الدم، بغيت نحاول باش نحيدو ما تما الراجل باش نديرو في بالي ونخرج، ما بقاش ديرتو في بالي. ما تزوجتي ما درتي ولاد ما والو، انت طالب تبع غير السيكتورات تبع الطلبة والسيكتورات وصافي، هادشي اللي تم. واخا عزيزه، مازال نكملوا معاك، لانك باحترافيه زعما كتطلبي، ماشي كتعرفي بال planning ديالك، كتخرجي في 7 الصباح حتى 9 العشية، عندك نهار ال repos، عندك كلشي، عندك. واش سهلة القضية زعما بسهولة كتدبروا على الفلوس؟ ماشي مهنة فيها ولا حرفه فيها تماره؟ لا، ما كاينش تماره. ما كاينش تماره. ما كاينش تماره، ساهله زعما، هي بحال شي لعبه خارجين، حيت ولفنا بحال شي راحة ما تنتعبوا فيها، ما تنخدموا باغا. انت عزيزه ماشي من دوك العيالات اللي كيحطوا الدراري الصغار قدامهم ولا كيكريو، هادشي تنسمعوا تيكريو الدراري تريبيات صغار وكيجيبوا. لا لا، ما عمرني درت هذيك، كريت التربية وسعيت بها ولا شي حاجة درتها. انت كيفاش كتطلبي؟ انا تنسعى هكا كاينات. كيفاش نخرج تنمشي نسعى باش غيحنوا فيك الناس؟ المحسنين، تنمشي للقيصريات، نمشي للحوانت، نمشي يعطوني حوايج الناس. ولكن اش كتقولي لهم؟ ضروري غتقولي لهم شي قصة باش تلقاي فيهم. تنقول لهم انا مريضه. باش مريضه؟ عندي البرودة، مريضه، يدي ضاريني، رجلي ضاريني، ماشي. كتدي شي ورق ديال الطبيب ولا؟ عندي ورق ديال الطبيب نيت. وهادشي بصح ولا؟ بصح نيت مريضه. وتيحنوا فيا وداك الشيء، وتنتسارى تنمشي اي بلاصة تنمشي لها. وانت مريضه من 43 عام وانت عندك البرودة ولا كل مرة كتبدلي القصة؟ لا، انا مرضت نيت بالبروده، ولكن وليت لاباس عليا شوية، ولكن انا بقيت فيها ولفتها. بقيت بغيت نحيدها. حوايجك تتخرجي بحوايج مسخين ولا حوايج عاديين ولا كيفاش؟ تنخرج من عند صاحبتي بحوايج من الدار، حوايج نقيين ومزيانين، وكنت نحط حوايجي عند صاحبتي، نلبس حوايج ديال الطلبه. ديال الخدمه. ديال الخدمة باش نسعى بيهم. صافي، تنجي نحطهم، نعاود نلبس حوايجاتي، عاد نجي للمحل ديالي. الناس اللي عايشين معاك واللي تيعرفوك ما تيعرفوكش كطلبي؟ لا. جيرانك وجاراتك والناس اللي ساكنة حداهم؟ لا، قليل اللي تيعرفني. قليل اللي تيعرف. والنظرة ديال المجتمع لهاد الناس اللي تتسعي، زعما كيفاش كيشوفوك؟ تيحنوا فيك؟ تيحنوا فيا، كاين اللي يحن فيا، كاين اللي ما تينهزرني، تيقول لي راه بصحتك، سيري تخدمي. كل واحد اش يقول لي. هذوك الناس اللي كينهروك هكذا ما تيخليوكش تعيش نهار بناقص الناس شوية وتمشي بحال؟ لا، بحال عادي عندي، تيدوزها البرد. واخا يقول لك سيري راكي مكتف قدا وقدا، سيري راكي اسمع. تيقولها، وملي تنمشي تنسى عند واحد اخر ما تيقول لي والو، تيعطيني. صافي، ما عندك غرض، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. اه، كاع صافي تبعنا وداك الشيء، كاين اللي تشدو، كاين اللي ما تتشدوش. عمر ما شداتك ديك الدورية ديال؟ لا. لا. تيقول لي خليها مسكينه، راه ترزق الله. شكون اللي تيقول لي خليها؟ اي واحد اللي تيكون عنده في داك ال secteur تنسى، تيقول لي راه هي ما في حالهاش ومريضه، خليها. صافي، وتنمشي نسرح انا هكا. ولكن انت ماشي ما في حالكش عزيزه، ماشي ما في حالكش، طورتي الحركة وشريتي دويره. يعني ماشي ما في حالكش، راه رزقك. هي الله يعفو عليا منها نيت بغيت. دابا ماشي ما في حالكش، دابا غير الله يعفو عليك. الله يعفو عليا منها، سرحت ليا في الدم ديالي باش ننساها ونحيدها، ما فهمتش كيفاش. وعلاش ما تزوجتيش؟ واش ما كاينش اللي بغى يتزوج بالطلابه ولا كيفاش؟ السعايه ودرتني على باش نعطي وقت لشي واحد ويجي عندي. وتيجيوك الناس اللي بغاوك؟ جاو عندي نيت ورفضتهم بديك السعايه. ما سالياش ليهم؟ ديك السعايه ولفتها. ما سالياش ليهم بديك الساعه. ما سالياش الخطاب. صافي، ساليت انا الساعه. فلوس. فلوس. 200 درهم، 300 درهم في النهار، عمات لك العينين. عمات لي عيني، تنطلب الله يعفو عليك منها. اجي نقول لك، واش ما كتحسيش باللي زعما انت في واحد فاش كتمدي يدك لعباد الله، عطيني، الله يرحم لك الوالدين، الله يدير، ما كتحقريش راسك؟ تندير بعد خطره تيغلني داك الندم، تنحقر، ندير في راسي. ما كتقوليش حشومه شي كنقول شوف هادشي اللي تندير. حيت كون كانت هاد الحرفة مزيانه كون كلشي دارها. كون كانت الحرفة مزيانه ما يخرجوش الناس يجمعوكم البوليس. تنحتقر راسي، تنقول له صافي بارك عليا من هاد الحرفه، حشومه. وهادي ملي تنجي تنقول صافي، تنعاود نمشي نرجع لها، تنولفها، ما تنبقاش. كنقول الله يعفو عليا ما نبقاش فيها وهادي، وتنعاود نمشي نسعى. ما بقيتش كيما كنت. نعم. واخا عزيزه، نشكرك بزاف على الحضور ديالك، على الجرأة ديالك.